السلام عليكم خوتي، اللهم صل وسلم سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. صلوا على محمد صح صلى الله عليه وسلم. اليوم عندنا صايله دي تعرفوها، حليتها ديجا. كل خطره على واه، خطره سوبابا، خطره جمنت كيلاس، خطره شان. اليوم زدت ولات على لاشان، هذه تاكسي. بون ولات على لاشان، هذا نشوفوا في الجوان تاع حدي جو يطيش الزيت. دوك يتحل لازم راح يتبدل. درك نعطيكم لاشان تاعها كيف قاعده. نحيت الكاش اول حاجه، او ميم طون تبرد في ساعه باسكو الجوان ديجا رايح. درك ندورو ونشوفوها واش دير، واش تعطينا. شفتها هاي ترخف وتعاود تطند. شفتها هاي هبطت. هذا هو اللي يولي شقشق من بعد. هاي مرخوفه خلاص. ترخف وتعاود تطند كيما قلت لكم. لاشان دوك سيناها تبرد بركه، ولا طون اللي راح تبرد نفرغ لها الزيت من تحت، ونحي تورو تاع الكارتير، نحي لي كروا لابولي باذن الله وتكون بردت باذن الله، ونفرغوا لها الزيت. فوالا او كي تشوفوا الكاس شوفوا كيف مطراسيه لاشان فيه. هي مطراسيه خلاص ترمري كندليس فيها. هاي حكت خلاص هنا وهنا كما قلت لكم نديوها في الكاش بعد تبان لنا. ها هو شوفوا التنظير خوتي. دونك لازم له طقشان وطنجره اول حاجه درك، باسكو حفرو فزدو مشابهه بزاف. عنده واحد الشر هو يمشي بها وياك شهر ولا اكثر، شوف ولا اوفال الترو تاعو مبقاش قد لازم يتبدل الطنجر. هذيك حفرو خلاص طنجر وشان. دركا ومن بعد نشوفوا الحكايه تاع البولون هذاك كيف نديرو له. شوفوا كيف عواج هذا يا خو، او عوج عوج ونفوري من هنا. دونك عوج هذا راهي مرضنا. درك واش حندير له براكين يديه كش من نبعثو عند التورنور يبرسيهولي داخل خارج من هنا، ينحي الفيلتاج هذا يخلص ويبرسيه. ومن بعد نعمل بولون اخر ديس يخش من هنا، باسكو علاه مازلت ربح شويه. حطيت الطارو مازلت ربح شويه الفيلتاج لداخل، عندي واحد النص مليمتر رابحو لداخل. دونك يولي يسيري فيلتاج كامل مش طرف برك. هذا هو الحل، خير من اللي نحيو لا كيلاس. نبعث هذا عند التورنور نبرسيه مسنطري، ينحي لي فيلتاج ويبرسيه داخل خارج مسنطري، ونعمل له بولون من هنايا دو ديس يجي طويل على هذا، زايد واحد نص مليمتر يجي يسيري بيان. هذا هو الحل، ما عنديش حل اخر. سينو تنحى لا كيلاس ويروح يتعاود الفيلتاج. هذا هو الحل، برسيوه بركة ونديرو بولون اخر دو ديس. بون خوتي في الصيد جبنا لها كيت شان، راكم تشوفوا فيه من لي بينيون تاعو كاملين. طندير تاو البينيون تاع كيت بركان، لي بليسير جاب لها مولاها كيت، الجوان تاع الكاش كيما هضرنا عليه، لاشان والبولون برسيناه ودرنا له فيلتاج شويه اطول. راني سيريتو دركا باه نشوفو اسكي يسيري ولا ما يسيريش. هاو يسيري ومسنطري باه نشوف وين يلحق الواحد تاعو. فرح شكل ما يعديش. دونك ما يخوفش. كي قلت لكم نزيدوه شويه طويل دوك نعتهولك. اول انا زي الطول على الاخر. او زي الطول برسيناه ودرنا له فيلتاج لداخل. دوك نركبو ان شاء الله الكيت وترجع الطوموبيل باذن الله. لا دير الحس لا والو. ودوك نفيريفيو لاشين القديمه والجديده.
مع بعضهم. عالطول تاعهم. هذه اللي قديمة تشوفوا فيها وهذه جديدة، نحطوها مع بعضهم ونشوفوها من الطول اسك زايدة ولا مش زايدة. هذا هكا قد زي مش قد السماء. فوالا هكا ملاح. شوفوا طول، اسمحوا لي نعدلهم. فوالا من هنا قد فوق نهودو تحت. شوفوا القديمة كيف ولات مرخونة ودايرة، اما القري دايرة ويزيد على الاخرى. دايرة ويزيد على جديدة. شوفوا شتاها كيفاه شغل ولات زايدة بسمة ولا. دوك نحط لها ان شاء الله جديدة نسيبهم باذن الله، ونبدلو لي بينيا تاع الربراكان، بينيا تاع الفيلبراكان، لي غليسير نحطولو كيت كامل جديد ان شاء الله. هذا هو كي قاعد نركب رماركيت كيما حليتها بعد ساح عليا شويه ما وين الزيت لهيه وما ركزتش مليح معاه. وشنو هو دركا رماركيت شويه الماء عنده جوند كيلاس او الماء فوق البيستون لهنا، راك تشوفوا فيها كيف هي راجعه في الضوء. هاك معمر ماء البيستون الاول هذايا، ميم كي نحيت البوجيه تاعو هاي كيف زيها نلقاوها بوجيه حمراء. هي الماء فوق في البيستون هاك. هاي دونك هاكا معمر ماء البيستون. نجربو نحركو الروضة يتحرك. معمر تشوفو فيه. دركا بيجي نحيو راكيلاس. انا بديت نركب في الكيت وركبت الطوندير وركبت لي بينيون، ركبت الكليسير، من بعد حبست. دونك لهنا وبليجي نحي راكيلاس كاملة درك، نخدمو خدمة واحدة خطرة واحدة.